بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الشرح الذي سوف نتحدث من خلاله عن فرصة ذهبية تمنحها لنا الشركة المغربية بيكا من أجل الانخراط معها والعمل في مشروع جديد. إذا كنت مهتما بالحصول على دخل إضافي جيد، أو تريد أن تصبح مدير نفسك وليك مشروعك الخاص، أو أن تتبنى وتبني عملا يوصلك إلى الحرية المالية، وأن تعمل كذلك في الوقت الذي يناسبك، وأن تساعد الآخرين، وأن تقوم بتطوير نفسك وبقوة، وأن تكسب علاقات جديدة، وأن تضمن لنفسك تقاعدا مبكرا، وكذلك أن تورد أو أن تقوم بتوريد عائلتك عملا ومدخولا متميزا. نعلم جميعا بأن كل هذه الامتيازات لا يمكن للتجارة التقليدية أن تعطينا إياها وأن تمنحنا إياها. إذا وجب علينا أن نبحث عن طريقة عمل جديدة، وهي طريقة عمل متطورة تمكننا من الوصول إلى هذه الأهداف وهذه الأشياء التي نريد تحقيقها. إذا فبيكا تقدم لنا فرصة عمل رائعة وجد رائعة جدا، تمكننا من استثمار أوقات فراغنا بطريقة إيجابية، وكذلك تمكننا من العمل يعني من أي مكان نشاء وقتما نشاء. إذا تعطينا الحرية الزمان والمكان، على عكس التجارة التقليدية التي تربطنا بالمكان والزمان. وكذلك هذا المشروع فيه الخسارة معدومة، ويمكن أن نقوم به برأس مال صغير، على عكس المشاريع الأخرى التجارية الأخرى التي تحتاج أحيانا إلى رأس مال كبير وتكون مهددا دائما بالمخاطر. إذا ما هو العمل الذي سوف أقوم به مع هذه الشركة؟ بطبيعة الحال شركة بيكا هي شركة قانونية لديها جميع المعلومات التي تثبت قانونيتها، وكما ترون على الصورة المعلومات الخاصة بالشركة. إذا طبيعة العمل مع هذه الشركة هو نوع من العمل نقوم به دائما وأبدا. هذا العمل يعتمد على الدعاية الشفهية. كما نعلم على أن دائما في حياتنا اليومية نقوم بهذا النوع من الدعاية. مثلا حينما أشتري شيئا من محل تجاري معين ويسألني أصدقائي أو معارفي أو إخوتي أو أهلي من أين اشتريت هذا الهاتف مثلا المتميز، فإنني أدلهم على المحل الذي اشتريته منه، وهنا قمت بالدعاية لصاحب المحل أو لتلك الشركة التي تصنع ذلك النوع من المنتوج دون أن آخذ أي عمولة. لكن مع شركة بيكا والتي تعمل بنظام يسمى بنظام تسويق الشركة بطبيعة الحال، فهي تمنحني إمكانية الدعاية لها، لكن بطبيعة الحال مع أنني سوف أستفيد. إذا ما هو مجال اشتغال شركة بيكا؟ تشتغل شركة بيكا على مستويات مختلفة. أولا تشتغل في مجال الإشهار، وفي هذا المجال تشتغل في مجال أو على مستويين مختلفين: المستوى الواقعي والمستوى الافتراضي. يعني المستوى الواقعي نقصد به على أن الشركة سوف تشتغل على القيام بإشهار الشركات. يعني المستوى الواقعي مثل الإشهار اللافتات الإشهارية، وكذلك القيام ببعض الحملات الإشهارية للشركات، مثلا إحضار مجموعة من الشباب والقيام بإشهار الشركات، من أنها تتكفل بالجانب الإشهاري للشركات التي تتعاقد معها. وعلى المستوى الافتراضي نقصد به مثلا أن تقوم بالإشهار بإدارة صفحات مثلا الفيسبوكية لبعض الشركات التي سوف تتعاقد معها، وكذلك الإشهار في مواقع الإنترنت، وكذلك القيام ببعض التطبيقات التي سوف تمكنها من إشهار تلك الشركات. وهذه التطبيقات سوف تعود حتى على المخالطين الشركة بالربح. مثلا تطبيق حينما تقوم بتنزيله على هاتفك وأنت منخرط مع الشركة، فإنك كلما شاهدت إشهار سوف تحتسب لك بعض الأموال.
ثم كذلك هناك الجانب الثاني للاشتغال مع الشركة وهو الجانب الخدمات. الخدمات أقصد بها مثلا أداء الفواتير، مثلا تعليقات الهاتف النقال. حينما نتحدث عن أداء الفواتير نحن نقصد هنا مثلا فواتير الهاتف، فواتير الماء، فواتير الكهرباء إلى آخره. كل ما له علاقة بالفواتير فإن الشركة سوف نؤدي هذا الشركة. ثم كذلك هناك جانب آخر متعلق بالأسفار، وهذه الأسفار كذلك على مستويين: المستوى الداخلي مع زيارة المناطق النادرة في المغرب، ليس فقط مجرد أسفار عادية كالتي ألفناها، ولكن زيارة المناطق النادرة في المغرب. ثم المستوى الخارجي بطبيعة الحال هي زيارة مناطق خارجية. إذا بعد أن عرفنا مجال اشتغال الشركة، ما هي الخطة الربحية أو كيف سأربح مع هذه الشركة؟ إذا أولا أقوم بالانخراط مع الشركة، ومبلغ الانخراط هو 200 درهم مرة واحدة فقط. ثم حينما أؤدي هذا المبلغ فإنه تنفتح أمامي مجموعة من الطرق الربحية. أول طريقة هي نسميها بعمولة الخدمات، بمعنى حينما يلتحق أشخاص بشبكتي فإنني أربح على المستوى الأول 20 درهم، وعلى المستوى الثاني من شبكتي 15 درهم، وعلى المستوى الثالث 10 دراهم، وعلى المستوى الرابع 5 دراهم، وعلى المستوى الخامس درهم واحد. إذا بمعنى أنني إذا أحضرت أشخاص مباشرين إلى شبكتي فإنني أربح عمولة مقدارها 20 درهم. وشبكة بيكاب هي شبكة غير محدودة، بمعنى يمكن أن أحضر 10 أو 20 شخص أو 30، كل حسب طبيعة الحال معارفه وكل حسب قدراته الاقتناعية وقدرته على شرح الخطة الربحية للشركة. ثم هناك عمولة كذلك الأداءات، أو حينما مثلا يقوم الأشخاص المتواجدين في شبكتي بشراء خدمة من طرف الشركة أو من الشركة من أداء فاتورة أو تعبئة إلى آخره، فإنني أستفيد من 1% من قيمة تلك الفاتورة أو من قيمة تلك الخدمة. ثم هناك الجانب آخر من الربح وهو ما يسمى بالانخراط التشاركي أو شراء الباقات من طرف الشركة، والربح فيها يكون على 10 مستويات يختلف من كل باقة إلى أخرى، فتتراوح ثمن الباقات ما بين 500 درهم إلى 10,000 درهم. وكل باقة كما قلت في البداية أربح عليها على مستويات يعني محسوبة، كل باقة تختلف عن الأخرى. مثلا إذا أخذنا مثال باقة 500 درهم فإنني أربح فقط على الأربع مستويات الأولى، فأربح على المستوى الأول 10% من قيمة الباقة، المستوى الثاني 7%، المستوى الثالث 5%، المستوى الرابع 3%. نفس الأمر مع باقة 1000 درهم، هو فيما يخص باقة 2000 درهم فإنني أربح على 5 مستويات أي ينضاف مستوى آخر. فيما يخص باقة 5000 درهم فإنني أربح على 6 مستويات. فيما يخص بطاقة 10,000 درهم فإنني أربح على 7 مستويات. وكذلك مع الشركة هناك خاصية أخرى بطبيعة الحال، هي خاصية إعادة الاستثمار، أي أنني كلما وصلت قيمة أرباحي سواء من الشبكة أو من مبلغ استثماري إلى 500 درهم يمكن أن أقوم بإعادة استثمارها. إذا للإنخراط في الشركة ما عليك إلا زيارة موقعها على الإنترنت bika.ma وملء بياناتك. شكرا على متابعة هذا العرض.